الله يبارك. الله يحفظك ان شاء الله. السلام عليكم، واش راك خويا؟ لاباس بخير؟ خونا، عندك carnet تاع كريدي هنا في الحانوت؟ Carnet تاع كريدي، تعرف كاش ناس شوية محتاجين نقدروا نقصوا عليهم شويه؟ ماذا بيا يكون شي واحد ماشي خدام ولا امراة ارمله. هذا كيفاش حال؟ ولا خمسة دراري. خدام في شركة تاع ميدي 10. Agent مسكين. وهذا زيد. هذا لاباس عليه، كاين هذا ثاني. كيف كيف. Agent ثاني في ميدي. تما هما بين زوج ودايرين في عندك. ميدي. وكاين واحد اخر ثاني. ما عندكش كاش مرأة أرملة هنا؟ مرأة ما حنا نمدو. اه، تما من عندكم. نعاونوها شحال ما. تعرفها انت؟ تعرف هنايا؟ نعرفها، كاين زوج نساء نعطيهم منها. تعطي لهم. صدقة. صدقة، عندهم دراري وكامل. عندهم دراري. هكذا. عندي هذو زوج. معليش، شوف لي هاد الزوج. ما عندي أخي. ما عنديش. زيد زيد له هذا. زيد. شحال عنده؟ 115. إيه، هنا زيدها زيدها معاه. 560. Voilà، نحيهم منهم 560. 60 660. 560. الله يجازيك. ها يا خويا، الله يبارك الله، ما تقيش روحك. الله يجازيك الخير ان شاء الله، بارك الله فيك. اخلص 560، وهذوما 200 200 تاع زوج نساء هذوك. يا خويا، الله يخلف عليك. باذن الله. 400 400 ماشي 200. اي، 400 400 عليك. Voilà، هكذا. الله يجازيك. في امان الله، صحيت خويا العزيز. الله لا تاعك، الله يبارك. الله يحفظك ان شاء الله. الله يدير لك الجامع. الله يجازيك خير ان شاء الله، وربي يكثر من مثالك ثانيك، ما شاء الله. الله يرضى عليك، les gestes هادو والله ما شاء الله. هم يديروهم تما كيف. الله يسلمك، الله يسلمك، باذن الله ملاقاة خير ان شاء الله. الله يحفظك خويا، بارك الله فيك. قلت لك منه والله يبارك. الله يجازيك خير، بارك الله فيك، صحيت خويا. حسنه. ان شاء الله، الله يجازيك خير، السلام عليكم.